تاني ممكن احط لك اخر حته دي اخر حته تاني الحته دي بقى يعني اللي هي انا والدي وبتاع كان كل ده ما كنتش بصور حد اتكلم انا والدي كان بيتفرج عليك من واحنا صغيرين وكان بيقعدنا يتفرجنا على الماتشات كان بيحبها جدا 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 وهو اللي حببني في الكوره شويه بس انا ما قدرتش بقى ايه يعني احب الكوره زي ما هو بيحبها بس طبعا عارف انك عالم من الاعلام الكوره المصريه وتاريخ الكوره المصريه بس يعني انت كل سنه وانت طيب انت تاريخ انا شفت الكوره وتعلمتها في لعبك ابويا كان بيحبك قوي قوي